المهندس محمد حازم حشاد، مصنع دلتا للصناعات الهندسيه. النهارده بنشارك في معرض اشري كايرو اتشيفاك بمنتجات صاج التكييف المركزي ومخارج الهواء. احنا بقالنا في السوق المصري اكتر من 5 سنين. الحمد لله بنقدر ننافس في السوق المحلي باجود المنتجات اللي موجوده في السوق، وباذن الله السنه الجايه هيبقى عندنا منتجات اكتر من اللي موجوده حاليا دلوقتي. بنحاول ندخل معانا منتجات محليه الصنع بحيث ان احنا نزود مجال التصدير بره مصر. احنا عندنا قسم تطوير المنتجات شغال 24 ساعه عشان نطور المنتجات المحليه نقدر ننافس بيها في السوق الخارجي، ندخل بيها عمله صعبه ننافس بيها المنتج المستورد. احنا مصنعنا موجود في مدينه العبور، عندنا حوالي 50 عامل ومهندسين على اعلى مستوى. وان شاء الله السنه الجايه نكون موجودين في المعرض ان شاء الله باذن الله، ونكون معانا منتجات اكتر من كده ننافس بيها المنتج المستورد، وبالتوفيق لاداره المعرض ان شاء الله باذن الله.